السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، هانيين ومتهنين يا رب العالمين. مرحبا بكم في قناتي ومرحبا بيا عندكم. حبيت نشارك معكم بعض من القضية. عندي وليمة الخمس مجامع، شخشوخه فقط وسلطة باذن الله. حبيت نشاركها معكم كفكرة للي حبت دير مشروع نتاعها، اللي حبت تفهم يعني في المقادير. كي تحبي تشري القضية نتاع خمس مجامع، خمس يعني واش نقولوا 25 عبد، واش لازمك تشري؟ شوفوا البنات، نبداكم هنا. شريت كيلو تاع سلطة، هنا كيلو تاع سلطة لاني حندير سلطة. هنا عندي 10,000 زيتون، هنا عندي 10,000 فلفل. شوفوا ما شاء الله الكمية اللي جات، لانه نقليو الفلفل غير جابوه لي رقيق كيما تاع المرقد، ما شراليش الخشين، لكن حتى هذا مليح حار. على بالكم الشخشوخه تحب الحار. شريت نص كيلو حمص، لكن اني دركا شمختو، فضلت هذه نرجعها لها. علاه نرجعها لها؟ خاطر انا القضية هذه اللي نقضيها من عند مولات العشاء ولا الغداء اللي حدير مولات الوليمة، فهمتوني البنات؟ اذا انا كي الحاجة اللي تفضل نحاسب بها مولاتها، على ذاك نشري قيس قيس، خاطرك ما تقدريش تعرفي نتيا هكاك تقاملهم بزاف ولا، فحق يدك تديه وحده، وحق القضية لازم هي اللي تخلصها. هذه شريت هنا لتر تاع زيت، شريت لتر بزاف. شريت هنا باطا تاع طماطم، هنا على حسب الطماطم، مرة تجي حمراء وما تجيش حمراء. اذا هنا قادر نزيد نص كيلو، قادر ما نزيدش، قادر هذه تكفي مع فلفل حمار. شوفوا البنات، هنا شريت فلفل الكحل، شريت راس الحانوت، هذه نوعية جيدة. شوفوا مليح البنات، تاع عنتر، يعني ملي كنا صغار تعرفوها، تعرفوا هذه ال qualité مليحة. هنا فلفل حمار حلو وحار، فلفل حمار حلو وحار، باش على بالكم الشخشوخه تحب الحرور، تحب الطماطم، لكن ما نحروهاش بزاف. هنا عندي نص كيلو تاع طماطم برك، شوفوا نص كيلو طماطم. هنا الطماطم نص كيلو. هنا شريت لها الشخشوخه تاع الصنوبر، الشخشوخه تاع الصنوبر مليحة بزاف وخفيفة. شريت 4 تاع الشخشوخه تاع الصنوبر، 4 تكفيني الخمس مجامع وتفضل. هنا شريت 4 تاع شخشوخ. هذه نحط في البلاوات كبار، كيما نقولوا حنا بلاطات تاع الشخشوخه، الغمايق الكبار، تجيب لي هي عدد تاع المجامع، تجيب لي 5 باذن الله. والسلطة نديرها في صحن تاع jetable، هذه صحن تاع jetable، صحن تاع jetable لازم تما، واللي يفضل نحسبها بهم. علاه؟ خاطر انا درتهم في القضية قادر نحسبهم ليا انا وما نحسبهم لهاش، ممكن جدا يعني انا بعد ما عنديش نحكمهم ليا هذو ونعطيها منهم 5، مش مشكل لانهم رخاص، يعني مش حاجة كيما هكا تلقاهم ب10,000. درك هذه نحكمها ليا انا، نحيها لها 10,000 من الحساب تاع القضية ونحكمها ليا انا باذن الله. وهنا شريت 2 كيلو تاع بصل، شريت 2 كيلو تاع بصل. كيما على بالكم الشخشوخه تحب البصله، هذه 2 كيلو. والثوم عندي يعني ما يحتاجش الثوم، والربح ان شاء الله يا ربي تربحوا كامل، ما يحتاجش. يعني القضية هذه اللي راكم تشوفوا فيها ب200,000، القضية هذه ب200. مازال يخصني الدجاج باذن الله، يا نشريه انا يا تجيبه لي هي، خاطر كيما اليوم الجمعة وما قالتليش بكري، اتفاهمت معاها باذن الله تجيب لي الدجاج ونكمل نصور معاكم الوليمة باذن الله. وهذه باطا زبدة، لازمنا باطا تاع زبدة باش نسمغوا الشخشوخه، لازم يعني الشخشوخه في المناسبات نتاعنا نديروا لها الزبدة. ما عندكش زبدة طبيعية اشري هذه normal وتجي بنينه وما شاء الله. تحبي اي زبدة انت حره، احنا دائما نخدموا ب Label. وكانت هذه هي القضية تاعنا، بسم الله ما شاء الله. وان شاء الله نكمل معاكم في الفيديوهات القادمة كيفاه نطيب. للأسف البنات أصبت بوعكة صحية كورونا، الله يعافيكم ويباريكم يا رب. فاضطريت نعيط لمولات الوليمة، ادات حوايجها. ان شاء الله نصور لكم مرة اخرى يا رب. مع السلامة.